tout le monde مسخي عليكم مرحبا بكم في قناتي ان شاء الله راكم بخير بصحه جيده. دونك نبقاو توجور مع غاتو تاع المزيود نوفو ني بور نيسونس دو بيبي. دونك مع بموس جاب ريحه شميغوم افيك موس نوع دو كوكو. ما قبل نبداو الوصفه ديالنا نوري لكم دونك لاباج ديالي في الفيسبوك مع الجروب ديالي، لاباج فيسبوك انستغرام تيك توك. دونك الا حبيتوا تنضموا الينا مرحبا بكم. نبداو على بركه الله. دونك نبداو بلاموس ديالنا تاع لانواط كوكو. واش نحتاجو في هذه الوصفه؟ نحتاجو 30 سنتيلتر تاع كريمه سائله تكون ب 35 درجه، 150 غرام تاع الشوكولا البيضاء. هاد لا مارك اللي ندير مليحه بزاف. نسخنوا 150 سنتيلتر ونضيفوا الشوكولا بلون، ابري نضيفوا 150 سنتيلتر الاخرين باردين. داكوغ. دونك عبرت لكم بالكاس اللي ما عندوش الميزان هكذا كابوبري كاس الا ربع لا بروميير فوا. ابري المره الثانيه نديرو كاس الا ربع الاخرين صافي زوج كيسان. ابري نفيلميوه او كونتاكت نديروه نغطيوه ونخليوه في الثلاجه يوم كاملا دونك حتى اللوندومان. وهنا نروحو نديرو صابلي. الصابلي نحتاجو بيضه وصفار بيض، 250 غرام مارغرين، نديرو لا فاني عطر تاع الكراميل، ونضيفو 5 مغارف كبار تاع سكر كلاص سكر ناعم، نضيفو 5 مغارف كبار. ابري نضيفو مغرفه تاع اللوز سي با اوبليجي ولا حبيتو، ومغرفه تاع النوا كوكو. ونروحو ما ننساوش خميره كيميائيه نصف مغرفه صغيره مع مغرفه تاع العسل، بالك ننسى مغرفه تاع العسل. ابري نجمعو بالفرينه حتى تحصلوا على عجينه تكون طريه داكوغ ماشي يابسه. ونروحو نحلوها افيك ان ساجي شويه فرينه باسكو لاباط ديالنا بزاف خفيفه. الوغ كي ديروا فرينه ما تخافوش تجي اكزاكت. ونطيبوهم 180 درجه 160. دونك هنا اليوم الثاني دونك لا غاناش ديالنا ارتاحت. دونك نخلطوها افيك ان باتور حتى تولي كوم اون موس. و ابري واش نديرو بالكوتي نطلع لا شونتيي مع الحليب، نصف كاس شونتيي نصف كاس حليب نطلعهم ونضيفوهم لا موس ديالنا باش تجي اكثر خفيفه وتجي حلوه شويه. ولا حبيتو تضيفو سينو لا ماسكاربون كيما حبيتو. ومن بعد هنا واش ضفت اللوز محمر راح قطعته بتي مورسو وضفته. دونك هنا ندوزو التزيين. نوريكم هكا لي مارك اللي نديرهم تاع البريون. دونك تلقاو هذو ماشي كيف كيما الاخرين. دونك وريت لكم هذوك اللي يجيو مليح، هذو الاخرين شويه برك. وهنا عندنا لا باتا سكر هذا لا مارك ثاني مليحه. ابري نخليكم تشوفوا يعني كيفاش نديرو التزيين. باغ اكزومبل بور كاسي لي كولور بور ميلونجي لي كولور، يعني حاجه سهله جوست تشريو المول، حاجه سهله جدا. دونك لا باتا سكر نضيفو لها شويه تيلوز باش تشد روحها. اي ابري التزيين بيان سور يبقى اختياري. انايا درت لا كولور هذه جات عجبتني بزاف، جات بزاف شابه. نختار ان بلو فونسي هكا، درت ان بلو كلير يشبه شويه التوركوا. دونك نخليكم تشوفوا بالعقل ونتلاقاو في الاخر شويه.
دونك أنا اللي ما عندوش المول تاع سيليكون يقدر يدير هاذو يتباعوا ب5000 هكداك ولا 7000. دونك يعتبوا شوية مي كوميم سي فيزابل. أنا درت بيهم هذاك البول معاونة باسكو ما عنديش بالسيليكون. دونك نوريكم وحدة رابيد هكا برك. وهنا نجوزو نذوبو الشوكولا ديالنا بحمام مريم توجور نغليو الماء ابخي نحطو الشوكولا ديالنا باش نقطعوها بيان باش تذوب فاسيلمون. هنا ولا حبيتو تضيفو مغرفه صغيره تاع زيت سينون سي با لابين. واش نروح نضيف هنا لاباط تاع شوينغوم ديجا تعطينا لوغو تاع شوينغوم ومن طون نعطي لها اللون بزاف شباب. دونك انايا ما درتش بزاف باش يجي اللون هذاك فاتح ويجي بزاف هايل. دونك يشبع ان فيغ بيستاش. Non, on peut dire vert turquois. De toute façon, المهم جا شباب. هذا هو ليسونسيال. ابخي على بالكم كيفاش لا سويت ندهنوا لي مول ديالنا تاع السيليكون. نديروا طبقه اولى ابخي ثانيه سيلو فو ثالثه ولا لقيتو هكا فراغ تزيدوا وين تشوفوا بلي كاين هكا فراغ بالك تتكسر زيدوا شويه ما تكثروش بزاف باش ما تجيش يكون هذيك بزاف ثقيله. فوالا دوكا تقدروا تنحيوهم هكا ابخي تعمروهم ولا حبيتو تعمروا ديريكتومون بالمول سي او شوا. دونك هنا نعمرهم نبدا ندير شويه لا فايتين ولا تقدروا ديروا حاجه اخرى باغ اكزومبل ديروا مكسرات سينو ما ديروش كاع. ندير الشوكولا هذه كرانشي ديجا عندها دي الي كروستيونط تجي بزاف بنينه تتباع 21000 مي صغيره بزاف. انايا في هذه الوصفه داتني زوج دونك باش نحيد 40 حبه. تعمروا الشوكولا ديروا شوكولا اتارتيني هذه ابخي نضيفو لا موس ديالنا نضيفو لا موس ونردوه الثلاجه شويه برك هكا ماشي بزاف جوست ان بو لو طون تشد شويه برك يعني تفاصون هذا الشوكولا لا مارك هذه تساعد بزاف الو ما تخافوش غاس تنحيوها ديريكت سي با غراف. بيان سور هنا ولا حبيتو تضيفوا بنيون تغلقوا الكاطو ديالكم بنيون ابخي صابلي باش يساعدكم كيما حبيتو سي او شوا. انا عطيت لكم دي زيدي نتوما ديروا كيما حبيتو. فوالا درت هنا شويه اللوز باش جوست باش يساعدني كي نروح نلصق. اي فوالا دوكا جو في نحي وحده. دونك هذا المول بزاف هايل. فوالا جات بزاف شابه ميم لا كولور تري تري بيل كولور. ونروحو نكملو التزيين. فوالا دونك هنا لصقتهم مع الصابلي بالشوكولا درتكم ديجا ليطاب هذه ما حبيتش نعاود باسكو بزاف اشاك فوا نعاود لكم. دونك كي تروحوا لي فيديو الاخرين تلقاو كيفاش نلصقوا يعني ولا واحد حب يشوف اول مره يدير اون سي جامي. ابخي نحطوا لي لا ديكوراسيون ديالنا نسقوهم بالشوكولا ولا ديروا جوست شويه الماء. لا بات ا سكر هذيك تلصق ديريكتومون سي با اوبليجي الشوكولا كيما حبيتو. دونك هنا جات بنتي قالت لي حبيت ناكل وحده دونك هي صغيره دونك نقطع لكم وحده تشوفوا كيفاش في الداخل باش نعطي لها تاكل اوبليجي. تشوفوا كيفاش عامله في الداخل فوالا كيفاش جات. ونكملوا التزيين دونك نديروا شويه الدوغي الصابلي ديالنا باش يجي بزاف شباب سي با اوبليجي ثاني كيما حبيتو. دونك فوالا الوصفه تاع اليوم خلصت ان شاء الله يعني عجبتكم الطريقه واستفدتوا ونتلاقاو ان شاء الله بور دوطخ روسيت تري بيانتو ان شاء الله وشكرا.